مرحبا فيكم أحبائي، كيفكن؟ اشتقت لكم كتير. وصفتنا لليوم جدا مميزة. اليوم رح نعمل صينية الكباب التركي المشوي بالفرن، ورح نعمل حده رز بالزعفران. ما فيكن تتخيلوا ريحته، من أشهى ما يكون. وأنا ماني قادرة أنطر تدوق منه لقمة. احضروا الفيديو وتابعوه للآخر بكل خطواته، وتعالوا نشوف طريقة العمل. بسم الله. بداية رح نحضر للبطاطا. أنا عندي هون 1.5 كيلو من البطاطا. طبعا الكمية اللي أنا مستخدمتها بالفيديو أحبائي كميات تقديرية، انتوا استخدموا الكمية يلي بتناسبكم. أنا مغسلتها، مقشرتها ومغسلتها، وعم قطعها مكعبات بهالشكل. بدي فرجيكم القطعة وسط، لا كتير كبيرة ولا صغيرة. خلصت تقطيعهم، رح فرغهم بالجاط تتبلهم. بالنسبة للبهارات رح احط نصف ملعقة طعام من الملح، نصف ملعقة صغيرة من القرفة، ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود، ملعقة صغيرة من البهارات المشكلة أو السبع بهار، ملعقة طعام من بودرة الثوم، ملعقة طعام من البابريكا، نصف ملعقة طعام كركم بيعطيها لون ذهبي كتير حلو للبطاطا، رشة من زعتر الأوريجانو، ملعقتين من زيت الزيتون أو أي زيت نباتي متوفر عندكم. نعطيهم تقليبة مع بعضهم. هاي الصينية اللي بدي ادخلها على الفرن، ورح نزل فيها خلطة البطاطا. بمدهم بكعب الصينية وعلى الفرن. الفرن شاعل من فوق ومن تحت أحبائي على درجة حرارة 200. بدي اياهم يستووا 3/4 استوى، يعني تقريبا 20 دقيقة، لأنه رح يرجعوا يستووا مع الصلصة. هلأ هون بدنا نجهز للحمة. كمية اللحمة اللي أنا استخدمتها نص كيلو لحم غنم، فيكم تستخدموا أي نوع لحم أنتم بدكم إياه. حطيت لها ربع كوب من البقدونس المفروم ناعم، وربع كوب من البصل المفروم ناعم. رح ملح قدر ملعقة صغيرة، نصف ملعقة صغيرة فلفل أسود، ملعقة صغيرة توم بودرة، ملعقة صغيرة بابريكا، وبعجنهم مع بعضهم. وأطيب وصفة كباب تركي حطيتها بين إيديكم. بكورهم بهالشكل. إذا بتحبوا عملوها كروية أو على شكل أصابع مثل ما أنتم بتحبوا. البطاطا استوت عندي 3/4 استوى مثل ما اتفقنا. وببلش برتب قطع الكفتة فوق صينية البطاطا بهالشكل هيدا. بعد ما صفيتهم بهالشكل رح ارجع ادخل الصينية على الفرن على المشوية، بس من فوق، من تحت بيكون طافي. بخلي المشوية بس تشوي الكباب التركي كمان يوصل ل3/4 استوى، لانه كمان رح يرجع يستوي مع الصلصة. رح بلش اعمل الصلصة. بدي رشة من زيت الزيتون، تقريبا ملعقتين طعام، بصلتين مفرومين ناعم انا ضربتهم بالفرامة. بسم الله. نزل كل الكمية. بدي فرجيكم البصل قديه ناعم. شايفين قديه ناعم؟ هاي الاكله بيلبق لها البصل يكون دايب فيها ذوبان. رح احط على البصل كمان ملح، نص ملعقه صغيره فلفل اسود، نص ملعقه صغيره بهار مشكل او 7 بهار مثل ما بتسموها. نعطيهم تقليبه مع بعضهم. كتير طيب تبهروا للبصل بالاول احبائي، تخلوا هيك البهارات تاخد تشويحه، تعطي ريحه كتير طيبه وطعمه كمان. هلا انا عندي هون فارمه 4 حبات بندوره كبار بالفرامه، بضيفهم فوق البصل، قلبهم مع بعضهم. بنزل عليهم رب البندوره قدر 3 ملاعق طعام.
نعطيهم تقليبة. رب البندورة أو معجون الطماطم مثل ما بتسموها، كل الناس بتسميها شكل. بدي اضيف لهلا قدر كباية من المي لأنه شايفين الصلصة مش كتير رخوة وأنا بدي إياها رخوة. بضيف لها كباية من المي. شايفين كيف صار قوامها؟ هيك بدي إياها. إذا بدكن إياها رخوة أكتر أو مرقة أكتر لسه ضيفوا لها نصف كوب. تعالوا نشوف شو صار بالكفتة تاعولنا. بسم الله. رح بلش اسكب من الصلصة على صينية الكباب. بسم الله. بجرب دخل الصلصة بين كريات الكباب وعلى الفرن شاعل من فوق ومن تحت، ومش حياخد وقت كتير، يعني يا دوب 13 دقيقة لأنه تقريبا كل شي مستوي. وهون رح نعمل رز بسمتي كتير طيب بيلبق لأكلة الكباب يلي بالفرن هلأ. رشة بسيطة من زيت الزيتون، تقريبا ملعقتين طعام. عندي هون رز بسمتي أنا نقعته لمدة نص ساعة، نقعته بمي فاترة لا ساخنة ولا باردة تما يتكسر حبة الرز عندي. طبعا صفيت المي منه على الآخر. رح نزله بالطنجرة. كان باقي فيه تقريبا شي فنجان قهوة صغيرة من المي، مش مشكلة لأنه أنا غسلته شي 3 مرات من بعد ما نقعته. غسلته بعدين هلا عم بلش أطبخه. بحركهم شوي صغيرة بهدوء بالزيت مثل ما بيقولوا حتى يدفى. بعتذر منكم أحبائي، أنا وعم بحكي خلصت بطارية الكاميرا. كنت عم قلكن إنه منحرك الرز بهدوء تما تتكسر عندي حبات الرز. أنا هون مستخدمة 3 كبايات من الرز. لكل كباية رز بدي احط كوب ونص من المي الغليانة، طبعا لاني كنت نقعته للرز. شفتوا كيف المي دغري بلشت تغلي؟ لانه اساسا انا هونيك كنت عم سخن لها مي. هيدي التركات كتير مهمة احبائي، ضروري نضيف لها مي غليانة حتى تضل حبة الرز محافظة على كيانها. هلا بدي ملح. الملح عندي زهري لانه ملح الهيمالايا. النار تحت الطنجرة على أعلى شي، بدي أتركه هيك على نار عالية لبين ما ينشف مية الرز. شفتوا حبايبي بعد ما نشف مية الرز بهالشكل وعمل مثل الثقوب، شايفين كيف؟ هون أنا بوطي الغاز على الآخر وبنقلها على عينة الغاز الصغيرة. هي هلا هون على العينة الكبيرة رح ردها على العينة الورا. هلا أنا محضرة هون على جنب، شايفين هون بالكباية زعفران. زعفران هذا الأصلي، إذا مش متوفر عندكم مش مشكلة أبدا، فيكم تعوضوها بصبغة اللوزينة. نقعت كم ريش من الزعفران بالمي الغليانة حتى يعطيني هاللون الحلو. ما رح ضيفه هلا، رح ضيفه من بعد ما مية الرز تنشف على الآخر. وصينيتنا بدها تصير جاهزة، بدها شي دقيقتين مش أكتر. وهون المي نشفت تماما على الرز. هلا صار فيني ضيف الزعفران، شايفين كيف المي ناشفة تماما؟ ضيفها بهالشكل. بنزله على الرز بهالشكل احبائي، ما بخلي كل الرز يطلع لونه اصفر، لا بدي قسم منه اصفر وقسم منه ابيض. طبعا هول الريش بنخليهم معهم بهالشكل. وغطيت الرز وبتركه تقريبا شي ربع ساعة ليتهدر مثل ما بيقولوا او ليستوي تماما. وهذا كان الشكل النهائي لوصفتنا لليوم. ريحة ولا أطيب من هيك، وطعمة مش معقول شو طيبة.
ولا أروع من هيك. إذا عجبكم هالفيديو ما تنسوا تكبسوا على زر اللايك وتشتركوا بالزر الأحمر يلي بأسفل الفيديو تتكبر عائلتنا أكتر وأكتر. وهلا بقلكم باي.